الله اكبر، الله اكبر، لا اله الا الله، انا اليه وانا راجعون. شوفوا قلبي تقيت، تامنوني تقيت. ça y est، كنت ناكل، شفت هذيك الفيديو كاع فوق الطابله، ما قدرتش نكمل نروح. سمحي لي اختي، السموحه ما بيناتنا. سمحي لي، سمحي لي، سمحي لي، سمحي لي. ربي يرحم راجلك يا الله يا كريم. ولا هذيك الحرقة يا لطيف. والله شتو على بها ماهوش مليح العبد يربح العيب مع الناس. والله في مواقف كيما هذه يعني باغية نموت، يعني باغية نبكي عليها قسما بالله. شغل غير انا ثانية كيما عشت حاجة ماهيش مليحة وكي شفتها توغى هكا وقلبي حبس عليها. والله j'ai vraiment mal au cœur. ها est-ce qu'on n'est pas sorti directement du restaurant؟ ما قدرتش نقعد، ما قدرتش. ça y est، ça y est، فزت نهاري، فزت قلبي حبس.